اليوم ان شاء الله عندنا درس جديد ديال واحد الزواقه اللي كتجي غزاله في الجلابه، وهي الزواقه ديال اللوايه. كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي في جلابه، تجي في قميص، تجي في لي بوردور ديال الشال، اي حاجه. المهم فين ما درتيها كتجي كتعطي منظر غزال. هذه مخدومه بالحرير ديال القصبه. هذه بالحرير المبروم. بالنسبه للاخوات الاجنبيات ديما تيسوني على الحرير القصبه. الحرير القصبه هو هذا. الحرير المبروم هو هذا. هذا كديري على 5 الشعرات. وكان واحد لاستيس غادي نقول لكم، ملي كديري هذا على 5 الشعرات كتزيدي معاه جراره ديال الخيط العاديه. الخيط باش كنخيطو بحال هذا، غير يكون في نفس اللون ديال الحرير. علاش كنزيدوا هاد الجراره هذه كتعطي واحد السمك للخيط اللي كنخدموا به ديال الحرير، وكتجي الخدمه واقفه، ما كتجيش مرخيه. هذه مخدومه بالصوفه العاديه باش كنخدموا التريكو لي بوني وداكشي. هذيك بالنسبه لهاد الزواقه هذه كتجي حتى في لي بوني، عفوا في الباندات ديال البنيات الصغار. كتجي باندات هائله. هذه الخيط ديال الصوف ودخلت معاه خيط واحد ديال الصقلي، كيجي حتى هو كيجي رائع. انا عندي هنايا خدمتها في جلابه وبغيت نتقاسمها معكم. جلابه ديال البرد، باش تشوفوا الشكل ديالها كي تيجي. غير هذه ملي كملت الزواقه قبل ما نلصق على الجلابه درت ليها الضريس الصغير. هاد الضريس راه في الملاقيه اللي درت في الفيديو الاخر، الملاقيه ديال الجلابه. هاد الضريس خفيف عادي. جلابه جمعتها عند الخياط بلا ما درت ديك الطريقه ديال الجمعيه بالحبيك، كتجي شويه كتعطل. جمعتها عند الخياط كما تتشوفوا، جمع ليا كامله وخلاها مفتوحه من الامام من هنايا. طلعت بالحبيك من الجهه اليمنى، درت بالجلابه كامله وعلى القب، وهبطت للجهه الثانيه. هذا الحبيك داير من اليمين حتى الجهه اليسريه من التحت. عاود السطر الاخر طلعت بهذا الضريس. هذا هي الملاقيه اللي درت لكم في الجلابه الاخرى. طلعت به الجلابه كامله فوق من هذا الحبيك حتى لتحت ديال هذا اليسر. انا كنوريكم ابسط طريقه للجلابه. جمعت، خليت القياس ديال الفدقه اللي بغيت، جمعت الجلابه ديالي حتى القياس اللي بغيت، اللي غادي نخلي فيه الزواقه ديال الثوق هنايا. الملاقيه هي اللي درت معكم في الفيديو الاخر، كتجي رائعه. ولا طالعين بالنسبه لك كمبتدئه، طلعي بهاد جمعي الجلابه كامله حتى الدوره ديال العنق اللي خليتي حتى لهنايا. عاد لصقيها هذه في الاخر. هاد الزواقه كتلصقيها. باش كتلصقيها
كتثبتيها بالفنايت هكا فوق الجلابه وديها مقاده، تعاودي تنبليها بالخيط، وفي الاخر تجمعيها بليبره عاديه. القب درت ليه هاد الضريس هذا، انا طلعت بهاد الزواقه ديال اللوايه حتى مع القب، مولاتها بغاتها حتى في القب كي شفتوا هنايا، درت بها القب كامل. وهاد الجنيبه هذا درت فيها الضرس، ضريس ديال التاج، ولكن هنايا درت غير بيكو واحد. نفس الطريقه درت في الكمام. هاد الضريس ديال التاج هنايا درت 3 ديال البيكو. دابا غادي نخدم معكم هاد اللوايه هادي. والحصه الجايه ان شاء الله غندير معكم هاد الضريس ديال التاج هذا. غادي نخدموا هاد الموتيف هذا بالحرير ديال القصبه. اول حاجه عقده البدايه ندير واحد الدائره متكونه من 5 سلسلات، 2 3 4 5. نجمعوها بمنزلقه. وسط الدائره هذه غادي نطلعوا اول حاجه 3 سلسله ديال الارتفاع، ونديروا 12 عمود لفه وسط الدائره. وماشي ضروري ديري 12 عمود بلفه، ديري القدر اللي بغيتي انت في اللوايه، بغيتيها كبيره بغيتيها صغيره بغيتيها موين. المهم حنا دابا درنا 12 في الدائره، درنا دائره درنا فيها 12 عمود بلفه. الارتفاع نطلعوه 3 كالعاده. ندوروا العمل ديالنا، غادي نمشيو فوق كل عمود عمود، السطر كله فوق كل عمود عمود. تتكملي السطر كامل. كملنا السطر ديالنا، نطلعوا بوحده ديال الارتفاع. هذا السطر هذا غادي نخدموه غرزه حشو كامل. الغرز الاساسيه راه كلهم في الفيديوهات الاولين خدمتهم معكم.
استمري حتى تكملي السطر. كملنا السطر ديالنا. غادي نطلعو 5 سلسلات، 2 3 4 5. نجيو لهاد نقطة البداية، هاد لو سيركل اللي درنا في الاول، الدائرة اللي درنا في الاول، ونثبتو هاد السلسلة اللي درنا دابا، نثبتوها بغرزة حشو. نطلعو 3 سلسلات، 2 3. نقلبو العمل ديالنا. هاد السلسلات اللي خدمنا غادي نخدمو فيهم هاد العدد اللي خدمنا في الاول، يعني 12 عمود. كملنا 12 عمود، نفس الشيء اللي درنا في هاد نصف الدائرة الاول. غادي نطلعو 3 سلسلات ديال الارتفاع، ندورو العمل ديالنا ونخدمو فوق كل عمود عمود. يعني مسألة سهلة وبسيطة، خاص غير شوية التركيز. فوق كل عمود عمود. وكنستمروا حتى نكملوا السطر ديالنا. نطلعوا 3 ديال الارتفاع، لا عفوا، نطلعوا بوحده ديال الارتفاع، ندوروا العمل ديالنا، نديو السطر كامل غرز حشو. ونستمروا بغرز الحشو حتى لاخر غرزه. كملنا السطر ديالنا ديال غرز حشو. غادي نديرو سلسله، 2 3 4 5. وغنجيو لهذا الفراغ هذا نثبتوها فيه بغرزة حشو. الارتفاع 3. ندورو العمل ديالنا، نجيو لهاد السلسلات 5 اللي درنا، نخدمو فيهم 12 عمود بلفه.
واحد لاستيوس مهم، الحرير يدار في شي حاجه باش ما يتخبلش لك، اي حاجه اللي تبقى حابسه باش ما يتخبلش وباش ما يجمعش لك الغبره. كملنا 12 عمود بلفه، نطلعوا 3 سلسلات ديال الارتفاع، ندوروا العمل ديالنا عاوتاني 12 عمود بلفه، فوق كل عمود عمود. وما تزيروش يديكم بزاف وما ترخيوش بزاف، دائما الكروشي يدك تكون مطلوقه معاه. هنايا ردوا البال، ما غاديش نجيبها لهنا هاد البلاصه الوسعه هنايا ونجمع الكروشي ديالي، لا، غادي نمشي لهاد لابارتي هادي وغادي نحسب العمود الاول، الثاني، الثالث، العمود الرابع، وغادي ندير منزلقه. نعاود معاكم، ما غاديش نثبت في هذا الفراغ هذا، غادي نجي لهاد لابارتي هادي نحسب العمود الاول، الثاني، الثالث، وغادي نثبت في العمود الرابع. نثبت بمنزلقه، المنزلقه الاولى، الثانيه، وندور العمل ديالي ونجي لاول عمود عندي هنايا ونبدا نخدم غرز حشو، السطر ديال غرز حشو اللي خصني نخدم. تنكمل السطر ديالي، كملت السطر كامل غرز حشو. غنطلع دابا ب5 سلسلات ديال الارتفاع، 2 3 4 5، وغنجي لهذا الفراغ هذا نثبت فيه العمل بغرزة حشو، نطلعو 3 سلسلات كالعادة، ندورو العمل ديالنا، هاد السلسلات اللي درنا نخدمو فيهم 12 عمود بلفة. كملنا 12 عمود، نطلعو 3 سلسلات ديال الارتفاع، ندورو العمل ديالنا فوق كل عمود عمود،
تنكملو السطر ديالنا. غادي نجيو لهاد لابارتي هادي، نحسبو العمود الاول، الثاني، الثالث، ونثبتو في الرابع. قلنا نثبتو بغرزة حشو، غرزة حشو الاولى، غرزة حشو، عفوا منزلقة الاولى، منزلقة الثانية. في هاد لابارتي هنايا اللي كنديرو غرزة حشو كنثبتو بغرزة حشو، هنايا في الجنب كنثبتو بمنزلقة. كندورو العمل ديالنا وكنطلعو من العمود الاول، كنبداو نديرو غرز حشو. والشكل ديالنا بدا كيبان. وكتستمري دابا كتمشي على نفس الطريقه، كتكملي ديري عاوتاني 5 سلسلات، تثبتيهم هنايا، طلعي 3 سلسلات ديال الارتفاع وتدوري العمل وتستمري. صافي كتمشي لهاد الشكل حتى كديري القياس اللي بغيتي في اللوايه. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون فادكم مزيان وخديتو منه شي معلومات زوينه. كالعاده كنشكر صحاباتي والمتتبعات ديالي وبناتي، سي نورمال نقول بناتي لان وليداتي راه قدكم تبارك الله. كنشكركم بزاف وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم والتعاليق الرائعه ديالكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه. في الفيديو اللي فات خدمت معكم اللوايه اللي كتجي غزاله في الجلالب، واليوم غادي نخدم لكم الضريس اللي درت في الكم ديال الجلابه. هذا الضريس ديال التاج وعدتكم باش نخدمو لكم، كيجي غزال وسامبل، يجي في جلابه، يجي في قفطان. غادي نحتاجو هاد الطريف ديال الثوب اللي نفرض هو الكم ديال الجلابه. اول حاجه كنديرو في الكروشيه قبل ما كنخدمو هو الحبيك، هو لوغلي. كنكفو الثوب ديالنا عاد كنخدمو الكروشيه. نثبتو الحرير في الثوب. غادي نمشيو السطر كامل حبيك. الدرس ديال الحبيك راه خدمته معاكم.
كتحاولي الضربات ديال الحبيك يكونوا مقادين. ما تزيريش يديك. نمشيو سطر كامل حبيك ونرجع. كملنا السطر الاول ديال حبيك، نطلعو 3 السلسلات. هاد السطر هذا غادي نخدموه كله اعمده. فوق كل غرزه حشو عمود بلفه. كملنا السطر ديال العمود. اذا السطر الاول درناه حبيك، حبكنا الثوب. السطر الثاني عمود بلفه. السطر الثالث غادي نديرو غرزه حشو. نطلعو سلسله، ندورو العمل ديالنا ونمشيو السطر كامل غرز حشو. فوق كل عمود غرزه حشو. السطر كامل غرزة حشو. كملنا السطر ديالنا. غادي نطلعو ب4 سلسلات وندورو العمل. غادي نحسبو الغرزة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، نديرو فيها غرزة حشو. غادي نخدمو 5 غرز حشو. 2 3 4
5 1 2 3 4 سلسلات، ونحسبوا 1 2 3 الرابعة نديرو فيها غرزة حشو، 5 غرز حشو، 2 3 4 5 4 سلسلات، 2 3 4 نحسبوه 1 2 3 الرابعة نديرو فيها غرزة حشو، 5 غرز حشو، 2 3 4 5 4 سلسلات، 3 4 نحسبو 1 2 3 الرابعة نديرو فيها غرزة حشو، 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5 سلسلة، 1 2 3 4 ونثبتوها هنايا. ندورو العمل ديالنا، نطلعو 3 سلسلات الارتفاع ديال العمود، وغنجيو لهاد السلسلات اللي خدمنا هنايا غادي نخدمو فيهم 9 الأعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. غنجيو لهاد 5 غرز حشو اللي درنا، الاولى الثانيه غنجيو للثالثه ونديرو منزلقه ونديرو غرز حشو، احسن نديرو غرزه حشو، نجيو عاوتاني لهاد السلسله الثانيه، السلسله المواليه نديرو 9 الأعمدة، ثمانية 9. نفس الشيء هاد غرز حشو اللي درنا 5 نجيو لهاد الوسطانيه هادي
ونديرو غرزة حشو. الفراغ نديرو فيه 9 الأعمدة. ربعة، 5، 6، 7، 8، 9. غرز حشو. الخمسة اللي درنا جو الوسطانية نديرو غرزة حشو ونستمرو هكا حتى نكملو السطر ديالنا. كملنا السطر ديالنا، غادي نطلعو بسلسلة ونقلبو العمل ديالنا. غادي نخدمو 3 غرز حشو. ردوا البال معايا، 3 غرز حشو، ثانية، ثالثة، هادو خدمناهم عاديين. 3 الاخرين اللي الوسط غادي نخدمو عليهم غرز بيكو. نديرو غرزة حشو، نطلعو 3 سلسلات. الدرس ديال غرز بيكو راه كاين في الفيديو ديال تطبيق الكروشيه على الثوب. 3 سلسلات ولا 4 على حساب الحجم ديال البيكو اللي بغيتي. نديرو حنايا 4، وغادا تجي لهاد الفي هادي اللي لتحت، هاد الفي اللي عندك هنايا في هاد العمود لتحت، وتهزيها هكا بالكروشي. وتخدمي عليها. نخدمو غرزة حشو موالية. نعاودوها. نخدمو غرزة حشو، نطلعو 3 سلسلات، نجيو لهاد الفي التحتانية اللي في العمود، ونخدمو غرزة بيكو ديالنا. نزيدو الغرزة الثالثة، نطلعو 3 سلسلات ولا 4، حنا درنا 4، ونجيو لهاد الفي اللي في العمود لتحت، ونخدمو غرزة بيكو. 3 الغرز اللي بقاو الاخرين نخدموهم عاديين.
نمشيو لابارتي الثانيه، نخدمو الغرزه الاولى غرزه حشو، ثلاثه الاولين عاديين، ثلاثه الثانيين نخدمو فوقهم غرز بيكو، واحد جوج ثلاثه ربعة. نجيو لهاد الفي هادي اللي لتحت، نخدمو على البيكو ديالنا الغرزة الموالية، نطلعو بربعة، نجيو لهاد الفي اللي لتحت، ونخدمو البيكو ديالنا، ونستمرو هكا تنكملو. غرزة حشو الثالثة تاهي نخدمو فوق منها بيكو، واحد جوج ثلاثة ربعة. نجيو لهاد الفي اللي في العمود لتحت، ونخدمو غرزة حشو. الغرزة الثالثين هادو كيتخدمو عاديين، ثلاثة الاولين عاديين، ثلاثة للوسط نخدمو عليهم غرز بيكو، واحد جوج ثلاثة ربعة سلسلات. نجيو لهاد الفي اللي لتحت اللي في الاسفل ديال العمود، ونخدمو الغرزة الثانية غرزة حشو، نطلعو أربعة السلسلات عفوا، بيكو الثالث، واحد جوج ثلاثة ربعة. نجيو للفي اللي في السطر لتحت، هاد الفي هادي اللي عندنا هنايا كنخدموها غرزة حشو، ونكملو غرز حشو ثلاثة عاديين هادو. هذا هو الدريس ديالنا، ساهل وبسيط.
هذا هو الضريس ديالنا، تيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى تكون هاد الخدمه عجباتكم، وكالعاده كنشكركم بزاف على التشجيعات الرائعه ديالكم وعلى التعاليق المشجعه ديالكم، وكنشكر بالاخص البنات اللي قرابين بزاف اللي كيتواصلوا معايا. شكرا على التفاعل ديالكم، وكنتمنى لكم الاستمراريه ان شاء الله. يلا حباباتي، في امان الله.